اخباركم؟ رجعنا لكم مقطع جديد. انا حسان وهاي موج وماما وراي الكواليس. اليوم راح نسوي شغله ويا موج، لعبه بموج، لعبه ويا موج. شوف ايش راح نسوي، خلينا نشوف ايش راح يصير وياها. طبعا هسه هي هاي الورق، هسه ذين هي ورقتين، انت تختارها تاخذها، اللي يطلع بيها تاخذها. طبعا هي موجه الحمد لله والشكر انعفت اعفاء كلي، هي بالرابع العلمي هسه ما شاء الله تبارك الله، نجحت للخامس العلمي. انا قاعد في البيت وحسن دا يداوم. زين، حسن عنده وزاري السنه، فرادت iPhone، فاني اشتريت تليفون، قلت لها اشتري لك تليفون جديد، قالت لا اريد هذا ال iPhone اللي هو 11 Pro Max اللي هو هسه نصور به، هو هذا تليفوننا، تليفوني هو. فرادته، قلت لها زين مو اشتري لك واحد جديد، قالت لا اريد هذا. بس احنا اشترينا تليفون، اشتريت تليفون جديد هم iPhone، بس هي ما تدري شنو هو، بس راح نسوي لها تختار. سوالها حسن، طبعا صوت القراقيع اكيد تسمعون صوت القراقيع. سوالها حسان ورقتين حتختار ايش يطلع لها. اذا طلع لها هذا التليفون اللي نصور به اللي هو 11 Pro Max تاخذه، واذا طلع لها التليفون الجديد اللي ما اقول لها هو شنو هو، ممكن اكثر ممكن اقل. اقل؟ ممكن اكثر ممكن اقل. ما اريد اقل. فهسه حسن قوم اعطيها. يا هي يا هي. هاي هاي هاي؟ متأكدة؟ اي. ايش طلع لك؟ 11 هو هذا. سبحان الله. هو تريته؟ اي. ما تغيرين؟ لا ابدا؟ ابدا. الف الف ابدا ابدا. لا تكشف ابدا ابدا. يعني هسه اذا طلعنا ال iPhone، طلعنا التليفون الجديد. اي. راح يصير لي. اي هاي. انت هذا الك؟ اي. ما تغيرين رايك؟ ايش قد جابي بس قولوا لي. ما تغيرين رايك؟ ما تغير. اكشف؟ اكشف. iPhone طلع iPhone 15 Pro Max. تشاقة. اي والله. لا. اي والله. طوني اياه. لا. طوني. تفضل حسان. شكرا على لا لا لا. هذه. طوني يعني بديت رايي. بديت رايي. وعد الحردية. غيرت رايي. لا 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 لا، اتفقنا ما تغيرين رايك، وقلت لك تغيرين قلتي لا. بس غيرت قراري. لا لا لا، حسن الطهير؟ ندمت. لا. ابد. تقولي؟ لا. ابد. من ينجح يطلع درجة هديته مثل ما طلبها اجيب له اياها. هسه يا 11 هذا نصيبك، لازم كل من يرضى بنصيبه. لازم اغير. ما تغيرين بعد، لازم كل من يرضى بنصيبه. طبعا مطر رجع الحالوب، بدها تمطر حالوب. بس اللهم انه عطلة. خطية يدورون عطلة سودة علي. يلا. طبعا احنا عارفين القناة وما نصور وقليلين بالتصوير، لان موج من صارت ثالث متوسط وهسه برابع علمي كان بس دراسة ومن يمنتج لنا الفيديو، فمقللين بالفيديوهات. بس هسه ان شاء الله من قعدت عطلت ان شاء الله باذن الله نصور بعد دائما وتمنتج لنا موج. وهذا اول فيديو، عاش تريدون. زين، والتليفون ما يصير اليش الا تمنتجي لنا هذا الفيديو. سالفة طويلة. يلا زين زين سطيني انا فتحة. لا. اي. لا. اي ما اقول لا خطية طيب. يلا يلا. تريد تستمتع بفتحة. طيب. بس انا اشلع اللزقة. لا. تباوع علي. لا. ايه. لا. ايه. لا. انت من تجي هديتك حسان انت احر بيها هم نصور. خليني افتح لزقة والله 200 هديتي اجرب الشعور من تفتحها. ايه. لا. إيه. لا حسان انت من تجي طيب. هديتك يجوز هديتك هم ينفتح بيها لزقة. تلفزيون من احط فيها لزقة بيها طقطقات. يعني بعدها ما تريدهم مو؟ ها بعدك ثاني. طيب عزاني باو. ده اسود لوني المفضل. هلا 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 بال iPhone ال 15 الخصرة تموزة. هلا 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 هلا. هذه. هلا بالخصرة تموزة هلا. خلينا نشوف المنظر، خلينا نشوف المنظر، خلينا نشوف المنظر. الله. خلي يقول لنا مرحبا. بارد. خلي يقول مرحبا. Hello. ليش ما قال مرحبا؟ على الموديل يقول hello. لا لا، يحكي بلغات هواي. يا مراحب، مو مرحبا، مراحب. ان شاء الله يوم تدخلين بالكلية اللي اشوف ياباني وكوري. واجيب لك سيارة. ان شاء الله. واصور لك نفس هذا التصوير بشرط سويتش السيارة. بس الكلية اللي ترفع الراس. ان شاء الله. وكانت فيديوهات like و share و subscribe وتفعيل الجرس و bye bye.